اكو different بالوضعيه اللي تخلي الانسان يضحك، صدق يضحك، وانت انسان صدق يعني دا يضحكون العالم، تمام؟ دا يضحكون العالم عليكم، لا اكثر لا اقل. Baby، صعدوا بالاتصال او من 4-5 ايام انا خبلتن، اموتها لمكن، اني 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 واني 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 واني. Okay، ف انا بالنسبة لي يعني الصراحة يعني شوفي، المجرب لا يجرب، وكطبيعتي تتذكرون بنات من كنت بشهر 12 اسولف لكم اياها، سالفة صغيرونه شويونه، okay؟ بين نحط ال primer على وجهي. القصة ما بيها شنو هي، خل احكي لكم اياها. بشهر 12 من سافرت، هم هاي شيخ عروض وهذولي كلياتهم، okay؟ ومشتقاتها فتحوا لك live بيا كل يومية. ايش قالوا؟ طلعناها من امريكا، هلا وحظ وبخت. زين، هاي شنو حظ وبخت؟ طلعت التعايش بامريكا ما ادري. Okay، قبل يقول لك عايش بامريكا على عدوك. Okay، هلا سيوفي، شلونك؟ هاي شنو؟ هاي اليوم جماعتي كلها هنا، انا شكو، شو السالفة؟ زين، ف طبعا اللي خليته هو primer، هو شو اسمه، هو primer، هو مرطب، فعلى مود لاجل انه يكون اللون واحد، حتى لانه بعد فترة من المكياج لاجل ما يصير انه لونين بين وجهك ولا رقبتك ولا كذا، فخلي ال primer يكون يمس الرقبة شوية. Okay، anyway، راح استخدم من ساي وراح استخدم انستازيا، ماشي؟ صراحة أنا كلش I miss المكياج، يعني كلياته، بس anyway نكمل لكم الموضوع. المهم بنات، هذولا يعني شو أقول لك، هناك يفتحون بيا لايفات، يفشون علي، كل يوم طلعي لي قصة، كل يوم صدقيني الواحد، كل يوم يسردون الموضوع، طلعناها من أمريكا، سحبنا جوازها الامريكي، لزموها بالعراق، خلوا 99 جرو وبنيه بالعراق يخابرون على الامن الوطني. تتذكرون السالفة مال الحرب؟ يخابرون على الامن الوطني، نريد نبلغ على وحده اسمها زين العبيدي قاعدة تتاجر بالاعضاء مدري شنو، بحيث خلوا الامن الوطني يدخلون بال live مالتي، وعندي المسجات كلياتها، وعندي يعني ان المواصلات والتواصل وياهم، صاروا يضحكون، قالوا يعني انه ام ذا الوقت اللي نقعد نضيع وقتنا من وراء جراوي، نقعد نتابع اسرار عالم. المهم، فهناك بنات، بشهر الثاني بالضبط قبل الحرب، مرة من ميشيغان، صحوا لها ماما، جابت هذا ماجد، ماشي؟ تعرفون كل القصة انتم يعني، بس انه للتذكير، خاف اللي ما يعرفها خليه يعرفها. Okay، هاي القصة شنو هي؟ حياتي موفقة، اشكرك عزيزي. هاي القصة شنو هي؟ على اني نادين الطائي دفعتني عليك، احنا كنا نريد نقتلك بالعراق، احنا كنا نريد ندخلك محتوى هابط، احنا وتواصلنا ويا هذا شو اسمه هذا قحطان عدنان، حبيب نادين الطائي ويانا، ما ادري شنو هاي السوالف. رحت تواصلت ويا ذول الاربعة كلياتهم، okay؟ قحطان عدنان وفرانكو وهذا صاحب اطميطه، okay؟ طلعت السالفة الصدق، وصدق هم كانوا يسجلوا لي وين ما اروح لاي مكان. تتذكرون طميطه من كانت تقول فينوس، مطعم فينوس العائلي ملهى، شو بنت الملهى البارحة كانت او البارحة كانت قاعدة بيه، سلام الله على الملهى. بس عم اقول لكم شوفوا انه ايش قد عالم تحاول تقلدني وهذا ما توصل له. بس لا تدعون الشرف قبال الغير، انا ما يهمني قلدوني، بس لا تبيعون الشرف قدام الناس وانتم عدماء عدماي. تعال، المهم يا جماعة الخير، هناك كانت تقول anyway، كانت تقول تريدين اطلع التسجيلات قدام العالم، تعالي شو مريدي 3 اسود. هناك. طلعت اكو وحده متفقه وياهم اسمها ناز مدري شنو، okay. هاي طلعت سحاقيه، رادت تسوي علاقه، جتني للمطار قبل كم سنه للمطار، okay. متزوجة واحد امريكي، طالعه من عمان، قاعدين بكولورادو سبرينغ. جتني للمطار، هي كانت تشتغل بالمطار قبل ما تتحول لشركة ابل. جتني للمطار رادت تسوي وياي علاقه. قلت لها اني هاي المواضيع شلون قلت راح تسالوني شلون عرفتك. رحت دا اسافر، كنت دا اسافر المانيا، انطاليا، الامارات، العراق، اسطنبول، النمسا، ورد ارجع. هم شافت التذاكر مالتي وهي واقفه، كانت تقول لي اني اول مرة اشوف هيك عراقيه، يعني هيك لون جسمها وكذا. قلت لها مفتهمه. كانت تقول لي لونك مال برازيليات. قلت لها لا يغرك مساوية tan، okay. مرحبا انزو. فقلت لها يغرك مسويه tan. كانت تقول لي انت عايشه هنا؟ قلت لها يعني عايشه هنا. كانت تقول لي، قلت لها انا هنا اشتغل قريب من يمكم. قالت لي وين؟ قلت لها بالسيارات بشركه ايبس. مهم اني رجعت تقريبا حوالي ورا شهرين ونص. طلعت هاي الانسانة كل اسبوع كانت تروح مرة تسال علي انه اني راجعه اداوم لو لا. المهم جتني مرة الساعة ب3 الفجر وأنا فاتحة live، لأنه دوامي كان لل4 الفجر أو من ال4 الفجر لل12 الظهر. هاي من ما نطيتها ما جاء وكنت تلزم إيدي وأني أدللك وما أريدك تشتغلين وأحط لك غرفة بال basement مالتي ومن هاي السوالف. ما أحكي لكم بنات، يعني فد شي صدق قرف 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 رسمي، okay. المهم فعيسى بدينا وموسى بدينا على قولت الوادم. هذول كانت تقول تريدين اطلع التسجيلات؟ تعالي انطيني ثلاث سود، لانه التسجيلات سمعتها انه دا يتفقون انه ادز واحد يدعم زينة من تطلع من فينوس، واذا ما قدر فرانكو يصادقها ويطلع ينام وياها ونودي الفيديو القحطان عدنان، ان نسوي لها حادث، وانا هذا حبيبي علاوي يسوي لي كل شيء. بالبداية طميطه نكرت، قامت كان مجودي طلع لها التسجيلات، قال لها هاك اخذيه، okay. المهم هاي مو خلصت الفلوس مال اسود، تمام. كانت تقوم لك جينا يا تينا وجينا يا تينا وجينا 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 جبنا العروس وجينا. ما عندهم. راح يوم وجا يوم، راح يوم وجا يوم، كان مجود وهيوم يتعاركون. وين اجى هيومي؟ صعد يمي، okay. عيني والله العظيم يا جماعة الخير واني بالعراق ومتونسة وصواريخ فوق راسنا توقع، okay، ويجيبوا لك الاكل لانه كل شوي تجيك مسيره وتطلب اكل يجيبوا لك اياه للبيت. وبعد واستوى كان مخلص رمضان، okay. كان يقول اني المخطط، وانا اللي سويت المشكله، وانا اللي فضحت نادين، وانا اللي طلعت التسجيلات، وانا اللي طلعت المسجات. قلت له ليش؟ كان يقول اني هيجي مريض اتعاطى قدام العالم، اعتقد كان هو متعاطي. قال اني احب انتقم من النساء. تمام؟ نيجي على صلبة الموضوع. قبل 5 أيام صعدت أني وهي هاي شيخان، okay، شخت على روحها وما جابت الخرفان. هاي انا اول مرة اشوف هسه ساعة لطامه، ساعة مطاروط، ساعة فضيحه، وساعة مبتزه. بابا كونوا على حقيقتكم، لا تفرون وتدورون، لن ولن تصبحون امرأة. ماكو فلوس، هاشتاج ماكو فلوس. هسه راح افتح لكم الكومنتات، اريدكم كلكم تكتبون ماكو فلوس اليوم، تخلون ال tag #ماكو فلوس، okay. يلا وينه؟ يلا #ماكو فلوس، الكل اريدكم الكل تكتبوا لي #ماكو فلوس. فلوس فلوس يردون فلوس، #ماكو فلوس. اريد هذا اليوم الهاشتاج يعلق، اريد الهاشتاج يعلق. يا عافية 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 عافية، كفو كفو حبيبي حبيبي، باوع باوع حق هاي النعمة. السامعين كله كذب. خليهم يضغطون على هواهم، okay. anyway هذا شوية لون ابيض، مو صح اني غلطانة، لازم شوية ندمج وياه شيء ثاني. ناخذ من كيكو. كيكو او هدى. هدى، لا، كيكو كيكو كيكو. ناخذ من كيكو. حلوين الكلام. صعدنا بالمكالمة. أنا اليوم أفضح بلا، أنا اليوم خطي. كان قلت لهم okay تفضحون بلا. طبعا هذا الحكي ورا ما فشرت أنا علي دق فشار على هذا رورو الجرو. okay هناك شنو صار؟ جبت لهم بلا، صعدت بلا، قاموا يسالوها على هذا ابو الفساتين، حتى انا ما اعرفه احكيكم الصراحة، يعني تحياتي إليه بس بالقران ولا اعرفه، يعني ما حصل لي الشرف انه اعرفه، يعني ما رايحة المحلات، رايحة محلات توفي، okay، حيدر، محلات محمد اللي بالسيديه، اللي بزيونه، اللي بالمنصور، اي بس انه يعني ما وصلت الاحمد البديري، احمد ما ادري علي اسمه والله ما ادري. anyway okay، ف احنا كنا نعرف السالفة مال المصرية، okay، وشلون راحت اخذت الفساتين وكل شيء قبل عرس بالقديه، الله اكبر عليك، okay، ولا تحترم نفسها قبل الله حتى طلع رجلك اشرف منك بالقران. اول مرة اشوف رجال يحترم قانون ومرة ما تحترم قانون. المهم عزيزي ما اطولها عليكم وهي قصيرة، كان قالوا لها طلعي لنا اثباتات انه رنا انت ما مقوده على رنا. قالت له الله اكبر. قالت له تعطيني دليل. قالت له شنو هاي شلك بيها؟ والتسجيلات نزلهم كاره. قالت له شلك بيها؟ انه بني ادم يعني يثبت تهمه على روحه انه هو عنده هاي السواليف. قالت له زين هي من قالت لك وحالفين كتاب الله على الكلام هذا انه اني ردت هيك اسوي بيها، okay، انه على اساس اطلع على احمد البديري وما ادري شنو، يعني انه بلا لاحمد البديري. قالت له انطيني دليل انه بني ادم هيك وهيك سويت اني وياها. كان يقول هم ما عندي. قالت له لا شنو اللي عندك؟ بس تهم هاتك اعراض. كان يقول لها اسمعي من الاخير، اني احس اكو حلقة مفقودة، okay، اكو حلقة مفقودة بالنص، تمام؟ اني ها ماما، طبعا هم الثلاثة مأيتين والثلاثة واحد يصح للثاني ماما، ما عرفتين شنو السالفة، ما تعرفين وين الصح، ما تعرفين من هو الزعطوط بيناتهم، okay؟ المهم هذا رورو ضال ويا مريم لانه مرت رورو مصادقه واحد ومودي الفيديوهات والصور المريم. مريم رايده تفضح رورو، هذا قالها انا صير خدام الك للعمر بكل شيء، بس لا تفضحين مرتي خطيه بناتي، لانه الدولة راح تاخذ البنات مني ومن امهم اذا هذا الموضوع صار. okay؟ براسه خير خلي يطلع اخر ورقة محكمة. anyway يا جماعة الخير وما اطولها عليكم، انا كنت ما متواجدة، يعني اصعد انزل لانه كنت طالعه ويا امي. احكي لكم اياها الصراحة، انا ما يشرف نقعد اصعد احكي ويا فروخ، نكون واقعيين حال. okay هاي كانت مريم تدقدق علي وقلت لها اول البارحة تدرون شنو من سديت ال live وياكم؟ قلت لها رجاء مريم اعزك واحترمك، هاي المكالمات انا ما احبها، ترى ما احب انا هاي المكالمات بدون زعل، ما احبها. انتوا نظامكم نظام، احنا حياتنا حياة وانتوا حياتكم حياة. انت حياتك كل يومية تلبخ من فوق لي جو على مده تقنع الواحد انه انت بنيه، اما احنا قاعدين بوحدها على خد الله بدون لا لبخ ولا شيء، الله كاتبنا نسوان. هاي واحد. اثنين، اول ما طلعتوا على ال social media فضايح فضايح فضايح، ما عندكم غيرها بس فضايح. انطوني فد يوم من الايام فتحت لكم موضوع عن التعليم. انت يا رورو مو قبل بالضبط بالضبط بالضبط، يعني بدون زعل، بالضبط. موضوعك كالاتي: انت مو طببتني بشات قبل سنه، اقل من سنه، اني ومحمد كاره، okay؟ من طبينا بشات بالسناب شات مال قواصر قاعد تشرمط عليهن. وقتها من طلعنا تسجيلاتك، مو انت كنت تفتح لايفات تقول اني اريد ازوج حبيبي البنتي واخليه يجيب لي ولد صغير ونقعد اني ورجلي؟ ها، بس جاوبني جا يعني عن الشقة حبيبي بدون هذه وهيام لن ولن تقدروا علي، okay؟ ما سويتها لوني غلطانه؟ بدون زعل يعني، ما حكيت هذا الحكي لوني غلطانه؟ تسجيلاتك موجودة يم كاره، okay؟ قبل يومين ايش قلت لكم اني؟ مو قلت لكم موضوعكم بعد اني ما اتدخل بيه لانكم الصراحة ناس شباكه؟ زين، خل عنك هذا الكلام وخل عنك الدعاره مالتك بالعراق وخل عنك ها، وهاي قدام الكل، قدام الكل. اسمعيني يا رنا احمد، اسمعي عدل. لو من وصل للدزيها اللي بتركيا، ايش قالوا لك قبل يومين؟ قالوا لك احترمي نفسك لانه السجن اللي 3 ايام طبيتيه من وراء الفروخ الصعدت وياهم، لانه قلتي عليهم اشرف الخلق، واشرف الخلق هي كلمة تنقال على رسول الله صلى الله عليه وسلم. زائدا صعدت يا انسان يسب مقتدى الصدر، يسب ال البيت، ويسب النبي محمد ويكفر بالله، وطلعنا تسجيلات مالته كلها البارحه. تمام؟ على هالاستناد انت انحكمتي وطبيتي 3 ايام وطلعوك بكفاله 3 ملايين، طلعت تقولين اني كنت بالمستشفى، الطبلة من المستشفى وين؟ على يا اساس؟ يا اساس؟ هم هونت لك اياها، الك بالكذب بالكذب، الك. okay؟ تمام عزيزتي؟ انت مو خايفة لا تنسجنين؟ زين، ايش طلبتي قبل يومين؟ انت مو خايفة لا تنسجنين؟ مو دزيتي رورو على بيلا قدامي بالمكالمة، قالها خذي بناتك، اخذي ابنك وبنتك وروحي انحزمي بمصر بلبنان لان هذول ناويين يخطفون بنتك، والتسجيل موجود. ثانيا البارحة 10 الصبح، 10، 10:30 بتوقيت أمريكا، يعني ب7:30 الصبح، ب7 العصر بتوقيت العراق. okay؟ يجونا مجموعة الفرخشية، شو يقولون؟ من بال4000 ومن زينة 4000. احنا ما نطلع المكالمة من انتو كنتوا تحجون. بني ادم مصعدي تتهموه، انتو تتهموه. وزائدا سلموا لي على اليويو اللي مسوي لي بيه ال AI، لانه من الصوت يقطع مالتكم. هم ذاكم، وعندي المكالمة كلها. اني عملكم اني مثلكم؟ استغفر الله، افكر بهنا ما افكر هنا. قبل عبالهم حره يا حريره، موتي يا منيرة ليلى. okay، فهناك يا جماعة الخير يخابروها، يقولوا لها كالاتي: تريدين نسكت لك؟ انطينا 4000 دولار ولا راح نودي التسجيلات الرنا ونشرك. شوفوا بالليل شو مسوين، داخلين على احمد البدير يا ابو الفساتين، منطيهم block، رابطين طابين عليه بال live، منطيهم block. رايحين طابين على ولد عايش بسان دياغو، رادين دازين عليه وحده اسمها عسل عمرها 26 سنه. شو تقول له؟ اسمعوا اسمعوا، تقول له احنا اللي ذب ورده، احنا يعني شيخة مريم وهذا الجرو الثاني ولا الثالث، حاطين احنا 30 بنيه، اللي ذب ورده نروح عليه نصلخه ونودي الفيديو على مود هم يبتزوا. احنا هاي شغلتنا صار لها تقريبا 3 سنوات. بالعافية، خلي الشعب ياكل. okay، رابعا جيت انا ايش قلت لهم؟ ماكو فلوس. هم انبعصوا مني. وليش مبعوصين من كارا؟ راح اقول لكم. وهذا اللي خطيه اللي يقولون عليه، تمام، اللي حاطين صورته، عود مركبي لي صوره وصوره. طبعا هاي الصورة 2018 لو 2019، كنا طالعين group، كنا اني وغسان وكافي وشو اسمه ومحمد ونوره ووسن وزي، كلياتنا كنا طالعين احنا group بكاليفورنيا، okay؟ لانه كنا احنا كنا ب group واحد، هم ادمنيه يمي ب group ي. غسان هسه متزوج وكاتي متزوجه، نور الله يرحمها، وسن عندها جهال، ومحمد عنده جهال، وشو اسمه هاي بعد يا رب العالمين، غسان عنده ولد قبل سنة ونص سنتين من خلف. حتى انا ربع عرس انزل لكم الصور. شرط اني علاقتي ويا اصدقائي بالموت. اما تريدون عن حظ وبخت، خليني اسولف لكم على حظ وبخت شويه. شلون قصة زينة عندها عصابات مافيا. لا، مو عصابات مافيا، قولي زينة العبيدي عندها أصدقاء، okay، اللي مستعدين يسهرون صبح ليل وما يخلون الجراوي تطلع من البلوعة. قولي زينة العبيدي راكضتنا ما خلتنا نبتز. قولي زينة العبيدي خلتنا نركض، ما خلونا نستفاد فلوس، لانه الكواويد الثلاثة انتو عندكم رجلين وعندكم ايدين تروحون تشتغلون وتعيشون، فلوس ماكو، فلوس لن ولن تقدرون ان تاخذون فلوس من العراقية تحت الشعار ادافع عليك. نقطه. فمن البارحة اجاني استاذ خرورو، شو يقول لي؟ طبعا اول شيء لازم ناخذ شوية loose powder، على مود شنو؟ على مود الميك اب لا يقطع، you know what I mean، okay. يقول لي: زينة، أنا ما أريد منك 4000، أنا بس حولي لي 1000 وأني أتفاهم وياه وياه، بس حولي لي 1000. قلت له: سمعت ولا لا؟ أرمي لك إياها، يلا. فمن شاف ماكو استفادة قال لك خو اني ما انفضح ويفضحوني وكذا، خل اروح افتح live وعود اني بالنسبة الي منصف للمراه، اي اتفاقية اقول لكم هاكم وياها، ما تاخذون ثلاث نعالات، مو ثلاث شدات، ثلاث نعالات. قام يفتح live ات، عندي ثلاث شدات، انا ثلاث شدات بناتي اليكسا قبر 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 والغسل. ما ادري منو قال لك ولا ذاك. اي ماما، ماما، اي ماما. وراها حاط لنا لحية ويصحاني ولد. مرضى نفسيه، مرضى نفسية، مرضى نفسيه، مبتزين للنساء، مشوه للمرأة، مشوه لسمعه المراة العراقيه. سمعت التسجيل شيريد؟ قال اني هدفي اكثر من مال فيس، ما اكثر من مال طشه، اني هدفي اشوه عقول، اخلي اللواط ينتشر بالعراق، اخلي العراق المسلمات العراقيات كلهن ينحزمن من بيت اهاليهن. سمعتوه البارحة، صعدت لكم الولد. وطبعا ها اللي كذبت كان فتحوا لها شاشة وكان يطلعون الحكي مالته. قالها هذا مو حسابه، هذا مو السناب مالته. قالها هذا لانه ضربت له التيك توك، دخل علينا قام هيك يحكي. okay؟ يا النكرة الثلاثة. وها ما وصك حبيبي، ها شو يقول لي؟ اموتها لامك اذا ما تعطيني، اموتها لامك. قلت له هسه راح اجيب چرچف ابيض. okay؟ راح اجيب چرچف ابيض، بس خل اغسل ايدي. قلت له راح اجيب چرچف ابيض وراح احط امي واشد الربطه من هنا ومن هنا، وافتر عليها وهي تمد ايديها تصيح يبو، وانا اقول لها حيل حيل لطمن يا المعزايات، اريد كان مو شماته. خايب ذيك الخايب، خايب الله يسمع حكي مال فروخ. الله لو يباوع عليكم كان باوع على حالكم، كان خلى براسكم يصير خير والله. فيا جماعة الخير، هاي كل ما في السالفة، okay؟ مو كل واحد بيهم. فمن البارحة واليوم خرب مصنمكم. شنو انتو؟ انتو شنو؟ ما تملون؟ ما تريدون تاكلون؟ ما يعني ما تحبون تنامون انتو؟ زين okay، نعرف بكم تحششون، خب هاي قدامنا الفيديوهات موجودة، تارسة التيك توك ترس، okay؟ زين ما تملون؟ زين okay، اخذتوا فلوس من الضباط العراقيين اللي بالعراق ومشت وياكم، حلو؟ رديتوا دزيتوا بنات يجيبون صور عالم وهم مشت وياكم. عبالكم السالفة كل مرة تمشي وياكم مثلا؟ فكروا بينكم وبين نفسكم. عم نشتغل، okay؟ اليوم انت من تفتح محتواك عود انت تنصر المرأة. حامل حامل حامل، قلت لكم حامل، عفوه حامل. بس قل لي انت شو تحس؟ شو تحس؟ شو تحس؟ شو تحس ساعة تدافع وساعة تبتز وساعة تفضح وساعة تمجد؟ شو تحس ماما؟ شو تحس؟ هسه راح اقول لك ماما. شو تحس ماما؟ شو تحس؟ 24 ساعة تلعلعون، ايش بيكم ماما؟ عبالكم هي هاي طشة؟ عبالكم طشة مثلا؟ يعني ماما هاي شهيرة حبيبي. عبالك يعني انه انت مثلا راح يصير براسك خير؟ لا حبيبي، بس احنا كل ما في الموضوع انه ماخذيك احنا على قد عقلك. ايش قد عقلك يساوي؟ ايش قد عقلك يساوي؟ على قد عقلك. انا اخلي الغير يمضرط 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 ياكل خري، وهناك رجعه على حجمه. okay؟ Okay هسه فتحت ال live. وزين العبيدي هذا مصادقته، وزين العبيدي هذا مصادقته. okay حبيبي، انت sorry، I'm a woman. Okay؟ Sorry. Sorry. على الاقل احنا من نحسب هيك ودا نطلع. Sorry. فلوس ماكو، sorry. اضربه بالقندره اللي بطل يحكي علي. يلا يلا ماما، يلا حبيبي، يلا يلا، غطوا غطوا غطوا، الو بالو برتقالو، تك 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 تك، 1 2 زينة come for you، 3 4 go ahead open the door، 5 6 don't acting like sex.